كانت البداية صمتا ثم امتد الصمت حتى صار عادة. في البداية كنت أقنع نفسي أنك مشغولة، أن الوقت سركي من بين ذراع الكلمات، وأن الغياب ليس مالا بل استراح من كثرة الحديث. لكن الأيام كانت قاسية، تظهر الحقيقة كما تكشف الشمس وجه الحائل الذي ظن نفسه آمنا في الظلال. لقد تغيرت يا حبيبتي، ما كنت علي من دفء صار برودا متعمدا. كأنك تسألين من حضورك، كأن وجودي صار عبئا على يومك. كنت تتجاهلين رسائلي أحيانا وتردي بكلمة باردة أحيانا أخرى، لكني كنت أقرأ بين حروفك صمتا يصرخ. أرحل لم أعد كما كنت، أتعلم ما كنت، أتعلم ما المؤلم حقا، أنني لم أغضب لم أصرخ، بل جلست أرى لك كل غياب. كنت استيقظ كل صباح على عادة لم تعد موجودة، أبحث فيها عنك عن جملة بسيطة منك تقول صباح الخير، وحين لا أجدها كنت أكمل يومي كمن فقد شيئا. تعلمت كيف ابتسم للآخرين وأنا أعيش داخلي جنازة صامتة، جنازة حب ما زال حيا في لكنه ميت فيك. ليالي بعدك كانت طويلا جدا، كنت أجلس قرب النافذة أراقب المدينة وهي تخفو، وأتساءل كيف يستطيع الناس النوم بهذه السهولة. ثم يأتي الفجر فأطفئ المصباح، لا لأرتاح بل لأكمل السهر في داخلي. أستعيد ملمحك وضحكتك وحتى تلك النظرة الأخيرة التي بربيت فيها الأسقاط حين أحببتك بكل. لكن الحب الحقيقي لا يعرف التدفي، هو نار إن اشتعلت أحرقت صاحبها، يموت عطشا مهما كان صاحبها. بدأت أتعاثى ببطء